وما زالت هنالك قصص وروايات كثيرة تتحدث عن الذين رموا بآبائهم وأمهاتهم في هذا المكان، ونقول للذين قست قلوبهم من أبناء وأخوات وإخوة وبالوالدين إحسانا. الحياة ما هي إلا عبارة عن غرفة ذات بابين، ندخل من بابها الأول ثم نخرج من بابها الثاني مبتعدين عن كل الأحبة. شو وقت جيت الدار؟ للدار شو وقت جيت؟ 15 سنة، هاي جدي عليه 15 سنة. دفنت هنا. اي وبنت اخويا خطية تزوج من الشمال. الله يطول عمرك يا رب ان شاء الله. لا والله لا يطول، الله يقصف عمري. لكن تعب السنين وإرهاق الزمن جعل البعض يبحث عن ملجأ له يحميه من هذه الدنيا الغريبة، فمنهم من ترك أبناءه وأحباءه، ومنهم من هرب من بطش وكيد النساء، مما جعلهم يلجؤون إلى هذا المأوى. اتجاهنا اليوم كان إلى دار المسنين في الرشاد، ورأينا وسمعنا قصصا كانت تبكي الصخر. وبدأت القصص من المرأة صاحبة الرواية الغريبة والطويلة التي هي من محافظة الأنبار، التي التف عليها أخاه وزوجته وأمها، وكانوا قد حاربوها في مالها وفي حياتها بعد موت زوجها. أنا توفى زوجتي بال2008، مما جعلهم يلجؤون إلى هذا المأوى. اتجاهنا اليوم كان إلى دار المسنين في الرشاد، ورأينا وسمعنا قصصا كانت تبكي الصخر. وبدأت القصص من المرأة صاحبة الرواية الغريبة والطويلة التي هي من محافظة الأنبار، التي التف عليها أخاه وزوجته وأمها، وكانوا قد حاربوها في مالها وفي حياتها بعد موت زوجها. أنا توفى زوجتي بال2008، قضبت شريت يم أهلي. لما شريت يم أهلي قعدت يمهم 2 و3 أشهر و3 أيام. قضب أخويا أخذ مني 10 ملايين، وأخذ 3 قلايد باول وسباح وقرآن 6 وسوارين. فأني ياخذ راتبي همي، أنا راتبي 400 يخليه بجيبه ما ينطيني. فأني قلت يا ربي متى تفتح لي طريق الصالح. بعد ذلك أنا شردت من عندهم حماني الوزير ومدير العام، وحجيا عام كانت هنا مديرة، ورادوا يطوقون الدائرة علي. جو علي لينا قلت لهم أنا ما أروح وياكم. سويتوا بي كتل وجوع وظلموني ظليمة، بس الله يدري بحالي. فأني صايم رمضان وفطور ما ينطوني. اروح حتى انا اجيب خبز يابس انقعه ومي حار اشرب ثلاجه 16 قدم ما اشرب منها مي بارد.
وكل آثاثي أخذوها من صغيرة إلى كبيرة. هاي كتل عليه هو ومرته وأخته حما أختي، سواها وياي، صاروا عصابة علي. ودينار واحد ما ربع دينار أدور على جداحة ما عندي ربع. وأمي صارت وياهم الله يرحمها أن الجنة تحت أقدام الأمهات، لأن أمي مو كيف خطيها انتقلت إلى رحمة الله بشهر الخامس السنة. لكن شو أسوي؟ أقول مسامحة والدتي، لكن ظلموني ظليمة اليهودي ما سواها. وحسبنا الله ونعم الوكيل. أنا أجري الدار ما عندي أولاد، لكن قسمتي صارت الشكل وكتبتي عند الله. فهذا ما أحكيكم يا ولادي يا أخوتي. أما الأم التي هربت من بطش أبنائها الستة الذين أرادوا أن يتاجروا بجسدها وجسد ابنتها، وأخذت تهرب من محافظة إلى أخرى إلى أن وصلت إلى هذا الدار، فهي تتمنى لهم الموت. شو تقول للولد؟ ها حلو، أريد أعدامهم. إيه خونة، أريد أعدامهم، يردون شرفنا وأرواحنا. تقول لي يمها اشكرك أنت حميتي شرفي. قلت ما يحمي ما أسلم إلا عن دولتي. دخلت دخيل، قعدت المسجد وقعدت في حسينية وقعدت في فندق، وكل ما أبتني يسحوني بشفع، كل ما أبتني يسحوني بشفع. قال لي يا الشعب، قال لي روح على محافظ، هذا أحمد وهام اختدع. طلع لي بيت وقعدت به 4 أيام، واهتموا علي واخطفونا ولمونا عندهم ويبون سيارات خطف. هاي يعني هي انعتت رعب، وانا فرحت عليكم. يعني ست ولد عندك؟ 6 ولد. معقوله ولا واحد قلبه عليه؟ روح قاعد تلقى اخباره واخبارهم، وهو فاصلهم شيخهم. ما ينكسر قلبه عليه؟ ما اريدهم، اريد اموت عندكم. يردون يشيلون سلمان باك يقتلوني يبيعون سلاح. لما اقول لك هيك ايه اريد اموت عندكم. تغطرس الزوجة والكيد التي تكيد به إلى محمد الذي رمى بأمه وهي مصابة بجلطة دماغية. محمد هو مرته يكتبوني بعد الكتف ماله وانا يشلل وكسرت يدي ولسه عمرني ما عندي. ما اقدر احكي، ما اقدر احكي. والبلحة بتيجي بالاسعار سالوني يبدون اهله، وهسه عاصين بالورقه مال المعاش مالي، عاصين بالورقه سنتي عاصين بالورقه مال المعاش. لا عندي معاش ولا عندي، هلا توبي شيء كبار. ماذا حصل لهذه الدنيا؟ الأب والأم، هل هذا هو حالهم؟ أين وصل بنا الحال؟ ما هذه القلوب القاسية؟ أفلا تعلمون إن هذه الدنيا ما هي إلا عبارة عن سلف ودين، فهي يوم لك ويوم عليك. فعندما نتحدث عن الحنان والحب نعني بذلك الأمة، وعندما نتحدث عن الأمان والعطاء نقصد الأب، فهما من أعظم النعم التي أنعم الله علينا بها في هذه الدنيا. فلولا وجودهم
لما كنا هنا، ولولا رعايتهم وتضحيتهم لما وصلنا لما نحن به الآن. حبي إليهم لا يضاهي ما عدا حبي لربي والنبي محمد. أبواي لو جادوا علينا بالرضا يكن طريقي إلى الجنان ممهدا. أبواي كنتم على الدوام تناضلا كي تجعلوني بين قومي سيدا.